حمص حي دير بعلبة، 22/12/2011. آثار الدبابات على الطريق العام. صفر استهلاكي صور. يعني الكسارة؟ هون احنا جوا، هون ورا الجامعة.